خير عمو أنور، احكي شو كان بدك تخبرني؟ شو أنور خبرتها؟ في شي مو منيح؟ نحن لقينا متبرع. عن جد؟ يا الله. مين هو المتبرع؟ عرفتوا ما هيك؟ لا تقولوا شيرين. لا الله لا يقدر تكون شيرين، انت شو عم بتقولي جيداء؟ امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.